Oh, plein de bébés. هذه بنتنا ديانا، وهذو آخر لحظات تاعها مع باباها قبل ما يتوفى ويخليها 23 يوم قبل عيد ميلادها. كيما اليوم 30 نوفمبر زادت فرحة جديدة في حياتنا، وكان عمار بها بزاف فرحان كي شافها تشبه ليماه عجوزتي الله يرحمها، وسماها على اسمها ديانا نعيمة. لا إله إلا الله. سلك ديانا نعيمة، ديانا نعيمة. وأنا اليوم نوعدكم يا بناتي، إذا ربي عطاني العمر راح نكمل في مسؤولياتي، وأبدا ما راحش نخليكم تحسوا بغياب باباكم في هذه الدنيا. كل عام وانتي بخير يا بنتي ديانا. هاي لك يا البنات وين راني نرقد. مستحيل نروح لبيتي في الليل، ما نقدرش. هاوليك راني مفرشه، هاي خوتكم ناي ترقد. ال PC تاعي عندي، التيزانه تاعي، المصحف تاعي، السبح ديالي. وكي نتوحش راجلي نجبد les archives تاع les caméras تاع الدار. شوفوا دوكا عندي 9:30 هنايا. نحب زعما شغل نتخايلو مازالو في الدار. Bon هكذا نروح calendrier نخير واش من le jour. خسارة ترفد ارشيف غير تاع 60 يوم. زعما le 4 قاعد نشوف. مرة ها هو يا ربي يا ربي. خرج من الكوزينة ورايح للشامبرة. دوك نحط لكم كيك. Mommy. Good morning. Good morning, Mama. Good morning. Good morning.